عودتني على شوفتك والحين بتروح وتخليني. صدقيني يعز علي اني ادور ظهري عنك وفارقك. قولي انك ما راح تنساني، قولي انك راح تشتاق لي. انساك؟ انا انسى روحي ولا انساك؟ انسى عمري ولا انساك؟ ولا ما راح اشتاق لك، لانك انت وانت جبال عيني انا مشتاق لك. شلون اللي غبت عن نظرها؟ نجلة، انا قبل حسين والبدريه اللي ما في بحياته غير الشغل والبحر. اما الحين حياتي صار لها معنى والسب انتي. حياتي صار فيها انتي. انا كلمت امي. زين وش قالت امك؟ قالت لي اذا تحبينه ويحبك لا تخافون. وانها بتوقف معي. يعني اذا جيت تخطبني. اذا؟ نجلة صدقيني بس اوقف على ريولي. اول باب راح اطقه باب بيتكم. انا ما اتخيل حياتي من غيرك. لكن بنفس الوقت ماني قادر اي واجه ابوك واخطبك وانا بهالحال. علشان لا يظن فيني ان انا طمعان فيه. بعطيك شيء. البسها؟ لا بطلة. اي ابيك تشوفني دائما معك. ابي دائما اكون حوالينك وين ما كنت. وانت بعيني وبقلبي وبروحي وبعمري اشوفك دوم قدام. عيار الله فوق وشاهد على كل كلمه قلتها. وعد ما غيب عنك وارجع لك باقرب وقت. وعد ما راح تنساني. وعد عمري ما راح انساك. تمي رب يارهم. تمي رزقك الله يحفظك ويحفظك لي. مع السلامه.